صوت العنود نادى باسم المعتصم، وصوتها قد زلزل الشعب الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه القصيدة إلى زوج العنود الزفت ابن الزفت. يقول لك: أبشع جريمة هزت الحيد الأصم، وبكت عيون الدهر والعصر القديم، واستنفر الشعب اليماني الأشم، من جوف إلى صعدة من الجوف لا يريم. قد خالفت كل المبادئ والقيم، واصبح نعيم القبيلة منها جحيم. صوت العنود نادى باسم المعتصم، وصوتها قد زلزل الشعب الحكيم. ما هو يماني من فعل هذا؟ نعم من فعلته، استغفر الله العظيم. وما هو من أهل الجود وأصحاب الكرم، أحقر بشر هذا اللئيم ابن اللئيم، يلعن أبوه من طق حرمه أو لطم، ما يعرف العشرة ولا قدر الحريم. سلامتكم.